هاي يما مسويك مصيبة. يما يا ريت بويا، باكر امتحاني ورايد وقفتكم. الطلاب كلها راح تدخل سماعات وانا اريد ادخل سماعه وياي. وصلت بوي. نعيمه، تتذكرين السماعة مالتي اللي بالكنتور؟ اتذكر ابو نجيم، بس هاي مال العرس مالتنا. وين ما بطير عزيز قلبي، بس الك راح انطيها، راح اجيبها وجه. راح عافية ابو نجيم. اقول لك يما جيد، شنو عندك امتحان؟ والله يا يما عندي اجتماعيات. بالاجتماعيات اسال المنطقة علي، فاتحة اول وحده، عرس اول وحده، كلنا اول باول. اي ماما انا عندي حمله دار يا معوده، فهميني. إيه؟ اجتماعيات يعني جغرافيا وتاريخ ووطنيه. يما هي وين الوطنية؟ اوه هاي جبتها، شوف شلون عافية أبو نجيب. الاصلية هاي الاولية. عافية. تفيدك انت والطلاب كلها. شنو يا معودين، عندي حفلة تخرج اني؟ شوف البطرة، شو تريد لعد؟ شو تريد؟ يا معودين بس فهموني، هاي السماعة بجيبي وكل اللي اريده منكم هاي الملازم. اي ارد لكم السؤال وانتم تعطوني الجواب. وصلت، امك مخلصة بلكوريوس. ايوه حتى ابوك مكمل دياحه وفندقه. بالسعدون. ايش عبالك؟ نجحت. تدري اتوكل وما عليك، عفوا علينا. الله. الله وياك. ابو نجيم حط الاسئلة منا. يلا زين زين. تسمعوني؟ هاي يلا السؤال الاول، كم عدد انهار العراق؟ يا الله. ها ابويا الو وياك. اي السؤال الاول، كم عدد انهار العراق؟ اي يا بزعة حديد، هاي الجغرافيا يمك. يما واحنا من انهار. اي والله. يما باقونا باقونا الحرامية وخلونا نشتري مي ار ب500. تأثرت على الحيبة بعد ما اقدر. يما هي مال تحشيش. شكو شبيك بابا؟ اقعد لا اطلعك برا. استاذ اسمه مقطاطه. جاوب جاوب حبيبي. ها اي رجع سؤال ثاني. اي ابويا اي لا ذاك خيولي عوفه. اي سؤال ثاني، متى تحرر العراق من الاحتلال البريطاني؟ شوف هذا الشيء. ولك ابويا انت شمالك، انت شمالك مطي. وين تحرر العراق؟ واحنا حتى بنجلاديش احتلونا. هذا الشيء هذا مطي من الشيء. هسه شو ورطني؟ اخ بطني. ايش بيك حبيبي؟ استاذ ما بطني. جاوب حبيبي جاوب، لا اطلعك برا. انا كل ورقتك. ها شك يما العيبه صارت مشكلة. ويلي علي. الجيد ابني راح، الجيد ابني راح. لا انا خايف على مستقبلي يطلع مثل مستقبلك. الجاي مكافل ذي بلا حكي. ايش؟ تزعل لي كلمة. ايش؟ ما اتحمل اني. يما راح يخلص الوقت كله فاتنا. هذا السؤال لكم يعني كلش سهل. يما ما فائدة الجسور المصخمة؟ يما انت ايش تحكين؟ تحكي هواي حبيبي. انا كبرتك لا اطلعك برا. صار استاذ. هاي المرة الأخيرة احذرك. صار استاذ. اي رجع ابني. ها شلون؟ اي هم جغرافيا، هم جغرافيا الك، هذا الك يعني الك. ها جيد. ما فائدة الجسور؟ سهلة يمه. خاف يوم انا وياك نمشي على الجسر وتضوجني. فائدته اشمرك من يمه. وين الجواب هذا؟ بعض الجيم هذا يقول كل شيء ما افتهم. اذا كل شيء ما تفتهم اعطيني المدرس انا احكي وياه. اعطيني المدرس انا احكي وياه اذا كل شيء ما تفتهم. واحد كبير خليه يشوفه يحكي وياه. اعطيني واحد كبير واي سؤال ما تعرف له حاكي المدرس قال استاذ حل اياه. شكو بيها؟ وين المروة راحت؟ يما كل شيء ما جاي يفتهم من يمكم. انطيني ابوي، انطيني اياه. ابو نجيم احكي وياه انا تعصبت حيل ما جاي يفتهمني. تعبت انت، شوف حتى حركت تعبت عيني. ها هو هم خطيئة يمكن صار عنده ارتباك. اي هذا السؤال عندك؟ اي شنو هو؟ عدد حقول النفط بالعراق؟ شوف هذا الشيء فرفحني. جدي امتدادي لكل ملك. الله. وامي احسها الملكة. الله يا ابو نجيم. بس احس روحي مجدي. ابو نجيم مو انت مجدي جبت عمرك. شهبندر وما عندي. الله. الكلب بن كلب النفط بويا كلهم قلبهم ضدي. اي والله. كلهم قلبوا ضدي. الله الف رحمه على روحك صباح الهلالي. شني؟ ابو جيم هذا كل شيء ما جاي يفتهم. فاهي بوي احنا جايينك احنا جايينك. ايه وين حاجين؟ وين جايين؟ وين؟ بابا تو يا متى تحكي؟ والله مللتني. لا لازم نجيك احنا، قومي نحي محضر روحك قومي. يلا جاهز ابو جيم. يلا قوم رحنا المدرسة. يلا يلا خلينا نشوف شنو ما شنو هذا ما تعبنا. اوقف. شو عندي؟ رعاية اجتماعية؟ شكو؟ مدرسة محترمة والمعلم كاد ان يكون رسولا. ارد السجاد وما يسمعني، مخلي لي هذا التوشيش ما ادري شنو، مو عيب؟ شنو التوشيش؟ شنو التشويش؟ فهمونا الموضوع شكو؟ استاذ انا اقول لك شنو التشويش. ايه جاي نرد منه وما جاي يسمع، كل شيء ما جاي يسمع، فانا قلت له اي سؤال ما تعرفه تروح للاستاذ يحل لك، شكو بيها من جيد؟ ما بيها شو تبين خيط فدوى عينك. يعني جاي تفهموني ابنكم سجاد جايب سماعات الامتحان؟ احسن ما جايب غير شيء. شنو وين يقوم؟ وقف وين يقوم؟ شنو ليش شكو؟ روح الحق امك وابوك. وين يلحقنا؟ شنو؟ عشت ايديكم على هالتربيه الحلوة. شنو ابننا ما مربي؟ ابننا من احسن تربيه ابننا. شو ما تستحي؟ راح اجيب بندقية وجه. اذا ما تجيب بندقية والله اسويها دقه وياك عشائريه وقانونيه. زين لو لا كل احترام.